مشاهدينا الأفاضل، طابت أوقاتكم. نشرة أخبار الفضاء الإريترية لهذه الفترة يصحبكم فيها محمود عبد الله أبو كفاح، والتي نستهلها بأهم وأبرز العناوين. إصابة مواطنين بفيروس كورونا اليوم. المواشي في مشروع تصنيع على القدر التنموي توجد في وضع جيد. تنظيم معرض عن إريتريا في ألمانيا. كوريا الجنوبية تقول أن كوريا الشمالية أطلقت صاروخين باليستيين باتجاه البحر. الاتحاد الأوروبي يؤكد أن لا خيار سوى التحاور مع حركة طالبان. وكالة الفضاء الروسية تؤكد إطلاق جميع أقمار وان ويب الألمانية بنجاح. مرحبا بكم من العناوين إلى التفاصيل. أظهرت الفحوصات المخبرية التي أجريت اليوم بمراكز العزل في الإقليم الأوسط إصابة مواطنين في العاصمة أسمرة بفيروس كورونا. في غضون ذلك شفي مواطن واحد كان يتلقى الرعاية الصحية في الإقليم الأوسط، وبهذا بلغ عدد المصابين بفيروس كورونا في البلاد حتى الآن 6663. شفي منهم 6616 وتوفي 40 مريضا، فيما لا يزال 7 مرضى يتلقون العلاج في المستشفيات. وزارة الصحة 15 من سبتمبر 2021. أفاد السيد أرون كفلي المدير التنفيذي لمشروع تصنيع على القدر التنموي بأن المواشي الجاري تربيتها في المشروع توجد في وضع جيد. وذكر السيد أرون بأن برنامج تربية وتسمين المواشي في المشروع بدأ في الوقت القريب بهدف توفير متطلبات الألبان واللحوم ومشتقاتها، حيث يقوم المشروع بتسويق أعداد مقدرة من المواشي في المناسبات الوطنية والدينية. وأشار إلى وجود 65 من الأبقار و370 من الضأن والماعز، تعتمد جميعها على المراعي بالمنطقة، بالإضافة إلى العلف الحيواني المزروع في 4 هكتارات بالمشروع. من جهته قال البيطري في المشروع محمد نور بأن الرعاية الصحية والمتابعة الجيدة ساهمت في تكاثر تلك الماشية بشكل جيد، مؤشرا إلى تقديم خدمات بيطرية ناجعة لكل المواشي بمديرية تسني، بالإضافة إلى المواشي التي تتم رعايتها في المشروع. وبموجب ذلك فقد قدمت خدمات بيطرية ضد الأمراض التي تهدد صحة المواشي كأمراض الطاعون البقري وغيرها من الأمراض الباطنية والجلدية. بدوره قال السيد دبلني إدريس من أصحاب المواشي بأن الرعاية العالية التي يقوم بها المشروع لمواشيهم إضافة إلى الخريف الطيب ساهم في تأمين صحة المواشي، مشيدا بالتعاون الذي يبديه المشروع. نظم الإريتريون المقيمون في مدينة مانهايم الألمانية معرضا عن إريتريا في المهرجان الذي نظمته إدارة المدينة يوم 12 من سبتمبر. وضم المعرض تاريخ إريتريا من النضال للاستغلال وحتى تأمين السيادة الوطنية، وكذا الصور الفوتوغرافية التي تعكس التعدد الثقافي للشعب الإريتري ووحدته، والملابس الشعبية والأدوات التراثية التي تعكس الوجه المشرق لإريتريا. هذا وقد شهد المهرجان أكثر من 5000 زائر تفقدوا 110 جناح يتبع للمنظمات الألمانية ومواطني جاليات الدول المختلفة ومنتجات الشركات. تسببت الأمطار الغزيرة المصحوبة بالرياح العاتية والصواعق الرعدية والتي هطلت بمديرية حقات في 12 والثالث عشر والرابع عشر بسبتمبر في إحداث أضرار بالمنازل والمواشي. ووفق المعلومات التي أفاد بها مراسل وكالة الأنباء الإريترية إرينا، فقد تسببت الأمطار الغزيرة التي هطلت في 12 بسبتمبر ببلدة حقات في تدمير 20 منزلا، وفي الثالث عشر من نفس الشهر تسببت صاعقة في نفوق 22 من الأبقار في منطقة صغار بضاحية أشرة، فضلا عن تعرض المواطن الذي كان يرعاها لجروح لا يزال يتلقى الرعاية الصحية للعلاج منها. وفي ذات السياق فقد دعت إدارة مديرية حقات المزارعين والرعاة لاتخاذ الحيطة والحذر من الأمطار الغزيرة التي تهطل هذه الأيام. هذا وتوضح المعلومات الواردة من مكتب الزراعة بالمديرية بهطول أمطار غزيرة حتى الآن في المديرية بنسبة 336 مليلتر.
تشهد ضاحية بحر بمديرية عبد الخالق بالإقليم الجنوبي جهود حثيثة لتفعيل أنشطة التشجير بالمديرية، والتي ظلت تحقق نتائج جيدة، حيث ساهم المزارع النموذجي مكنا في السهيين منذ العام 2013 في إنجاح برامج التشجير الجارية بالمديرية والمناطق الأخرى المجاورة بإنشاء مشتل في مساحة تقدر ب 120 متر مربع مستفيدا من مياه سد سممه. وذكر السيد مكنن بأنه يقوم سنويا بإعداد أكثر من 10,000 من شتول الفواكه والأزهار والأشجار المعمرة وبيعها بأسعار زهيدة. وأوضح خبير التشجير والحياة البرية في المديرية السيد تخلى مريم هايلي بأن أنشطة التشجير التي يقوم بها المزارع النموذجي مكنن في الساهية تساهم في مكافحة التعرية واستقرار البيئة، مناشدا المواطنين للرعاية اللازمة للشتول المغروسة. مشاهدينا الفاضل، كانت هذه الأخبار الداخلية. فاصل قصير ونوافيكم بالأخبار العالمية. قم معنا. مرحبا بكم. على الصعيد العالمي، قالت وزارة الدفاع الكورية الجنوبية بأن كوريا الشمالية أطلقت صاروخين باليستيين قبالة ساحلها الشرقي اليوم الأربعاء، وذلك بعد يومين من إعلان بيونغ يانغ أنها اختبرت صاروخا مجنحا جديدا في أول تجربة أسلحة لها في 6 أشهر. وقالت هيئة الأركان المشتركة لكوريا الجنوبية في بيان أن الصاروخين الباليستيين اللذين تم إطلاقهما من موقع في وسط كوريا الشمالية انطلقا باتجاه مياه الساحل الشرقي لشبه الجزيرة الكورية. وأشار البيان إلى أن أجهزة المخابرات في كوريا الجنوبية والولايات المتحدة الأمريكية تحلل المزيد من التفاصيل حول عمليات الإطلاق الكورية الشمالية. وجاء فيه أن سيول عززت مركز المراقبة المخصص لكوريا الشمالية. هذا وقال مسؤول بوزارة الخارجية اليابانية أن دبلوماسيين كبار من اليابان والولايات المتحدة وكوريا الجنوبية اتفقوا على مواصلة جهودهم تجاه نزع السلاح النووي لكوريا الشمالية من خلال الحوار والعقوبات. وجاء اجتماعهم في طوكيو وفق ما أوردته وكالة أنباء كيودو اليابانية بعد يوم من إعلام بيونغ يانغ أنها أجرت بنجاح تجارب على صاروخ كروز جديد بعيد المدى في نهاية الأسبوع. جدد الاتحاد الأوروبي تأكيد أنه ما من خيار أمامه سوى التحاور مع حركة طالبان. وقال مسؤول السياسة الخارجية والأمن بالاتحاد الأوروبي جوزيف بوريل أمام البرلمان الأوروبي في ستراسبورغ أن الأزمة الأفغانية لم تنتهي بعد. كذلك ألقت رئيسة المفوضية الأوروبية الألمانية أرسولا فون دير لاين خطابها السنوي عن حالة الاتحاد لتقييم الأشهر الاثنى عشر الماضية وتحديد الخطوط العريضة والخطط للعام المقبل، مع أنه كان من المرجح أيضا أن تحتل خطة التعافي وهي الخطة المخصصة للتكتل والتي بلغت قيمتها 807 مليارات يورو لتعزيز اقتصادات الدول الأعضاء المتضررة من فيروس كورونا مكانة بارزة في الخطاب، إلا أن فون دير لاين لم تتطرق إليها بشكل واسع. في مسألة المناخ قالت فون دير لاين أن أوروبا لا يمكنها أن تتصرف وحيدة، ودعت الولايات المتحدة الأمريكية والحلفاء إلى اتخاذ القرارات اللازمة من أجل استدراك الوضع. أعلنت وكالة الفضاء الروسية الحكومية روس كوسموس إطلاق جميع أقمار شركة وان ويب البريطانية ال34 إلى مداراتها الفضائية بنجاح. وأفاد مكتب روس كوسموس بأن جميع الأقمار ال34 انفصلت عن وحدة التسريع بنجاح. وكان موقع مؤسسة روس كوسموس الفضائية الروسية قد أفاد في وقت سابق بأن الأقمار قد انفصلت عن وحدة التسريع الروسية فريغات التي تعتبر جزءا من الصاروخ وتخصص لإيصال الأجهزة الفضائية إلى المدارات المعينة لها. يذكر أن صاروخ سيوز 2.1 بي الروسي كان قد انطلق في وقت سابق حاملا على متن أقمار شركة وان ويب البريطانية للاتصالات والإنترنت.
في الخبر الأخير، نجح باحثون ألمان ونيوزيلنديون في تدريب الأبقار على استخدام دورات المياه للحد من تلوث المياه وانبعاثات الغازات المسببة للاحتباس الحراري. وعمل الباحثان في جامعة أوكلاند ليندساي ماتيوز ودوغلاس إليف على تدريب 16 من العجول على استخدام دورات المياه في مزرعة يديرها معهد لامديز للأبحاث في بيولوجيا المزارع بمنطقة دومرستدورف شمالي شرق ألمانيا. وقال في بيان نشرته دوتشي فيله أنه إلى جانب زملائهم الألمان، أظهر الباحثان أنه يمكن تدريب معظم العجول على التحكم في الأمر. وأضاف أن هذا الأمر يعمل مع العجول أيضا، وبعد نهاية 15 يوما من التدريب كانت 3/4 الحيوانات تقوم ب3/4 عمليات التبول في المراحيض. في نهاية النشرة لكم تذكير بأبرز ما جاء فيها من عناوين. إصابة مواطنة بفيروس كورونا اليوم. المواشي في مشروع تسنية على قدر التنموي توجد في وضع جيد. تنظيم معرض عن إريتريا في ألمانيا. وكوريا الجنوبية تقول أن كوريا الشمالية أطلقت صاروخين باليستيين باتجاه البحر. الاتحاد الأوروبي يؤكد أن لا خيار سوى التحاور مع طالبان. وكالة الفضاء الروسية تؤكد إطلاق جميع أقمار وان ويب البريطانية بنجاح. مشاهدينا الأفاضل، بهذا نكون قد وصلنا بكم إلى نهاية النشرة. شكرا على حسن المتابعة، دمتم بألف خير.